سلام يا دي يا حدوته. عسل ابيض. يا حدوته، يا حدوته لما تبقى رايق وعايز تعمل حاجه حلوه. صباح الفل. انا بعشق الاكلات الشتويه. شويه ام علي، حدوته، نحط شويه لبن، نجيب شويه كمان بقى عشان دول خلصوا. هندوب فيهم 5-6 معالق سكر، والسكر كده كده حسب الرغبه. ونطلع على نار وندي غلوه خفيفه للبن. الطواجن اللي هنعمل فيها ام علي. بصوا يا جماعه، انا هنا مسيح زبده، فاحطها كده فين؟ بصوا الحلاوه، تحت خالص عندي الطاجن، واعمل في الطاجن كله كده. هنجيب من فين، او ممكن نعمله بجلاش نحمصه ونخليه، او باف بيستري، ممكن نعمله باي حاجه. احنا ممكن نعمله بباتيه من اللي هو بتاع الفرن. فكده كده ايه، المطبخ بتاعنا، الاكله بتاعتنا، محدش له حاجه عندنا، الحاجه بتحبها هي اللي تعملها. فانا هكسر اهو في قلب الطاجن تحت الزبده السايحه اهو، او السمنه السايحه اللي موجود عندك اعمله يعني. ايوه، كسر كله كده. انا عايز اعمل تجربه كده. هجيب بلح، انا يعني ايه، واحطه كده في القلب كده في النص. عايز اجرب اهو. عندي شويه زبيب احطها هنا على الوش. قولوا لي حدوته ولا مش حدوته. انا هحط هنا ايه، مكعب زبده. هي زبده سايحه، هي مجرد بس ما ينزل فيها اللبن هتدوب خالص. ممكن سمنه. اول ما اللبن يبدا يسخن هنحط عليه كيسين فانيليا. وانا بعشق اشم الحركه دي. نحط اللبن السخن اللي هو متدوب في السكر على ام علي. الله على الحلاوه. ونحط شويه اللبن على الطاجن التاني. مية مية. بص بقى، نعمل حركه حلوه قوي قوي قوي. انا عندي هنا علبه قشطه بلدي بقى، نحطها كده على الوش. بص، هنقطعها قطع كده وهنوزعها. انا عايزك تدلعها قشطه زي كده. بصوا، انا عايزك تتخيل بقى كل ده كده لما يخش الفرن، بامانه يفتح النفس ولا ما يفتحش النفس. انا عندي وود كريم مستحرم احطه هنا، مش عارف ليه، بس انا ممكن اجربه على واحده بس مش عارف ليه. يعني احطه على واحده بس، وهنشوف الوش ده لما يطلع من الفرن، وهنشوف الوش ده لما يطلع من الفرن. مع السلامه يا غاليه. اوريكم حاجه كده ايه من الصندوق. سلام يا دي يا حدوته. مش عارف الفورم دي اللي انا داخل اعملها تاني دي، مش عارف. هحاول، اديني بحاول. انا بحب اكل ام علي ساقعه. في ناس بتحب على فكره تاكلها سخنه. في ناس بتحب وهي سخنه كده تحط القشطه البلدي على الوش، تبقى القشطه ساقعه وام علي سخنه. ممكن نحط عليها بولة ايس كريم. كده كده براحتنا، المطبخ بتاعنا، الاكله بتاعتنا، محدش له حاجه عندنا.